بتوقيعه مع شركة صينية يتجه العراق لإنشاء أكبر مشروع استثماري نفطي بطاقة 300 ألف برميل يوميا إلى جانب إنتاج 3 ملايين طن سنويا من البتروكيماويات وبكلفة بلغت 20 مليار دولار تقريبا. ينفذ المشروع على مراحل عدة ليوفر نحو 30 ألف وظيفة ولينقل العراق من مرحلة الاستيراد إلى المنافسة الدولية في عمليات التصدير. مصفى الفاو أكبر مشروع استثماري نفطي في البلاد، تم توقيع عقد إنشائه بين وزارة النفط العراقية وشركة CNCEC الصينية بطاقة 300 ألف برميل يوميا إلى جانب مجمع البتروكيماويات لإنتاج 3 ملايين طن سنويا. المشروع ينفذ على عدة مراحل بكلفة إجمالية تبلغ 20 مليار دولار تقريبا. نقاشات طويلة مع عدد كبير من المستثمرين أدوا بالنتيجة إلى اختيار شركة CNCEC المملوكة للدولة الصينية للقيام بهذا المشروع. كلفة مالته الأولية تتكلم عن 7 مليار إلى 8 مليار دولار للمرحلة الأولى، وهنالك المرحلة الثانية اللي هي البتروكيماويات قد تتجاوز هذا الرقم بكثير. ويوفر مصفى الفاو 10,000 فرصة عمل باختصاصات مختلفة في مرحلته الأولى وترتفع إلى 30,000. المشروع يقود إلى تكرير 15 مليون طن من النفط الخام سنويا. توقيع العقد جاء بعد تلقي العراق ضمانات ملزمة التمويل من مؤسسة ساساك المملوكة للدولة الصينية. سينقل العراق من بلد مستورد ويعتمد على دول الجوار إلى بلد منافس ومصدر للمنتجات. سلسلة من الصناعات الاستخراج والبتروكيماوية سيحقق واردات كثيرة ويقوي الاقتصاد العراقي. مصفى الفاو ومجمع البتروكيماويات سيحول العراق إلى بلد صالح للاستثمار في مجال التصفية ويوفر مشتقات نفطية بأعلى المواصفات العالمية، إضافة إلى تقليل حجم الاستيراد وتوفير فرص لآلاف العاطلين. عدة أسباب لاختيار منطقة الفاو بالذات. أولا قرب مصادر تجهيز النفط الخام إلى مصفى الفاو وقرب منافذ التصدير. خطة الوزارة هو أنه إيقاف استيراد المنتوجات من خارج العراق والتحول من بلد مستهلك أو مستورد لهذه المنتوجات إلى بلد مصدر لهذه المنتوجات وخصوصا البنزين والغاز. مصفى الفاو أضخم مشروع استثماري يصفه متخصصون بالنقلة النوعية في قطاع التصفية والصناعات البتروكيماوية في البلاد. السقف الزمني لهذا المشروع يبلغ 5 سنوات من تاريخ المباشرة بالعمل. هيثم جناحي، العراقية الإخبارية، بغداد. إذا مشروع مصفى الفاو النفطي وأهميته ومراحل إنشائه ملف نفتحه مع المدير الإقليمي لشركة CNCEC الصينية المنفذة للمشروع المهندس الاستشاري السيد أحمد عبد اللطيف. أهلا وسهلا بك سيد أحمد. سيد أحمد، لنمر على هذا المشروع. أولا نتحدث عن أهمية هذا المشروع، أولا السقف الزمني لإنجازه، هل ستبدأون فعلا الآن بتنفيذ هذا المشروع؟ وأيضا بماذا يختلف عما موجود من مصافي على أرض الواقع في العراق؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ابتداء تحية لك ولإذاعتكم الكريمة والمشاهدين الكرام. نعم، أن هذا المشروع في التقرير الذي ذكرتموه مشروع نوعي ومميز، وهو نوعي من الناحية الاقتصادية والسياسية والاجتماعية، وهذا المشروع سينعكس بشكل إيجابي كبير على الموارد لبلدنا العزيز. من حقيقة المشروع فيه عدة مراحل. المرحلة الأولى يتكون من مصفى بطاقة 300 ألف برميل. نعم. الاتفاقية التي تم توقيعها اليوم هي اتفاقية إطارية أولية تمهيدية لتوقيع العقد العام للحاجة إلى إعداد واستكمال بعض الوثائق والموديل المالي وبعض الدراسات ودراسات الجدوى. تستغرق تقريبا بحدود 5 إلى 6 أشهر، ثم يصار إلى توقيع العقد الاستثماري النهائي الذي من هذا التاريخ يمكن أن نعتبر لمدة 5 سنوات سيبدأ بتنفيذ هذا المشروع تنفيذ حقيقي واقعي على الأرض. نعم. طيب سيد أحمد، لأول مرة يصار إلى إنتاج المواد
كيميائية من مصافي تشيد على أرض العراق. يعني هل هذا ما يميز هذا المصفى مصفى الفاو عن غيره من المصافي الموجودة بالعراق؟ حقيقة الذي يميز هذا المصفى الفاو هو الموديل المالي، وكذلك الطبيعة التعاقدية والطبيعة الاستثمارية، وكذلك الحجم الاستثماري الكبير الذي يصل إلى 20 مليار دولار. مثل هكذا أموال، مثل هكذا رؤوس أموال تدخل إلى محافظة البصرة العزيزة وإلى تشغيل أيدي عاملة تزيد على 30,000. كل هذا سوف يكون نوعي في امتيازاته وحراكه وتأثيراته الإيجابية. وكذلك أن تسلسل الصناعات هو غير موجود في العراق. العراق كان يصدر مباشرة النفط، الآن النفط عند بعد التصفية، مرحلة التصفية سيدخل إلى مراحل أخرى تصنيعية، بما يعني أنه سيحقق مردودات أكبر. إذا كان سعر البرميل 50 دولار بمعنى سوف يتم استرداد 500 دولار عن البرميل بعدما يحول إلى منتوجات بتروكيماوية وصناعية، بمعنى سيقوي الاقتصاد العراقي ويجعله مكتفي من الاستيراد، وأيضا يجعله بلد منافس مع دول الجوار، ويقلل حجم الفجوة التنموية بيننا وبين الدول المنافسة النفطية الأخرى. نعم. طيب سيد أحمد، أيضا الإعلان عن التوقيع جاء بعد نحو 6 أشهر من إعلان وزير النفط التعاقد مع الشركة الصينية. هذا أيضا تحدثتم أنه نحتاج إلى 5 إلى 6 أشهر أخرى أيضا للوصول إلى العقد الاستثماري بشكل نهائي، وأنت تعلم موضوع الإجراءات الروتينية المعقدة هنا بالعراق. إلى أي مدى أنتم متفائلون بالوصول إلى المرحلة النهائية والتوقيع بشكل كامل حتى يبدأ العمل فعليا على أرض الواقع؟ حقيقة أستاذ الفاضل، الجدول الزمني المرسوم من جانب الحكومة الصينية والشركة الصينية الذي يتحقق الآن هو أسرع من الجدول الزمني المرسوم، ولا يوجد أي تأخير في التنفيذ. وإذا يوجد تأخير حقيقة فيوعز إلى الجانب الصيني وليس إلى الجانب العراقي الذي أبدى المهنية العالية من خلال المناقشات وتوفير المعلومات وكذلك تحقيق اللقاءات الداخلية والخارجية. ولكن مثل هكذا مشاريع تتطلب إلى إعداد وثائق ودراسات جدوى كاملة وإلى موافقات استثنائية من الجانب الصيني، لأن المبالغ الاستثمارية تتجاوز 20 مليار دولار تحتاج إلى موافقات الحكومة ومجلس الوزراء الصيني. فحقيقة هذا الوقت هو وقت جدا متواضع أمام هذه المشاريع. هناك مشاريع استثمارية في الكهرباء أقل بكثير، حجم الاستثمار حوالي 700 إلى مليار، أخذت 1.5 سنة للإعداد. نحن نرى أن سرعة الإنجاز من خلال المهنية العالية التي تتمتع بها وزارة النفط واللجان حقيقة هي أسرع مما هو مرسوم. وقد تعجب الجانب الصيني من هذه الإجراءات والإمكانيات الفريدة لدى الوزارة. طيب سيد أحمد، هل سيكون هناك مجال للخبرات العراقية من جهة أخرى؟ ماذا عن فرص العمل؟ هل ستتوفر ما يقارب 10,000 فرصة كمرحلة أولى طبعا؟ أكيد بالنسبة إذا بدأ العمل في بناء المصفى المرحلة الأولى هناك تسلسل واضح قد تم تثبيته مع الجانب الصيني. 1.5 سنة الأولى تقريبا 12,000 فرصة عمل، وفي السنة الثانية يصل إلى 20,000، وفي البيك وفي الذروة يصل إلى 30 أو 35,000 فرصة عمل، بما في ذلك استخدام الآليات وكثير من الحراك الاقتصادي داخل المنطقة. نعم. السيد أحمد عبد اللطيف جاسم، المدير الإقليمي لشركة CNCEC المنفذة لمشروع مصفى الفاو، كنت معي عبر الهواء مباشرة. أشكرك شكرا جزيلا.